الطبيعة كتبينو مزيونين. وليدي اللي باقي ما شفا. عرفتي نقشت الوحده داك النهار. خبارك على بالي ما بقاوش والله، ما بغا للبيع ما كاينينش. ويا باش تعرفي حتى ديالتي هرستها. قلت لها مشيت كنقلب نشري بلا ما كايناش. اي دوري هذا ما فيهم و كتبان السواقه اللي بتستفد مزيان. كنعلمهم شي وراضي كنروح عليهم ومشاو كيقلبوا تلاقاو بان هاد الوراضي هما اللي كاينين دابا في الخدمه. قالوا لي سميره شكون اللي علمنا الخدمه ديالو. يا بصح انت راه كل واحد كل وحده كي غادي ديرها. دوري